باركولي على الحلال الجديد، سافاني سولينج الاصلي، شرط الوكالة zero ماشي 19. هاي فراتي كلها، بس حبيت اقول لكم انتبهوا على شغله. من طلع التليفون، انا كان ضام لي ماستر كارد، بطاقة بجيبي والتليفون يمها، فالتليفون بيحافه بالكفر او بالشاشة تصير مال الكفر مالتي، ف شلبت ووقعت، وهم زين لقيتها. هاي انا ضامها، بس خليني شوي اغوش على الاسماء اللي بيها. هاي ايضا طبعا بيها صندوق. هاي key card ضايعه، هم زين بس لقيتها، ضاعت هنا وقعت. والله رحم الله على والديك ابو الجيب، اذا تشوفني الف رحمه على والديك. وقفني، خبصت بالهورنات، قلت انا هذا يريد له مشكلة، شو وقفني؟ وقعت منك ال master card. رجعت افتريت بالثلاث مرات يلا لقيتها. طبعا شوفوا هاي طقها ثاني، ثلاث دوسات تشتغل، وجبت لها بصمة بعد تصير. تحياتي.